اللاب ده تكملة لللاب السابق الكامبس الخاص بالكامبس نتورك، عملته باستخدام GNS3 وعملت كمان مع الفورتينت. بس في البعض اللي مش عارف يسطب الفورتي انالايزر على ال GNS3 او عنده مشاكل، فعملت نفس اللاب ده باستخدام ال ASA سيسكو ASA. اللاب ده انا هنفذه على السيميوليتر اللي هو الإيف ان جي. تقدروا تنفذوا نفس اللاب بنفس كل السيناريو التوبولوجي بكل حاجه فيه، تقدروا تعملوه على الباكيت تريسر او حتى على GNS3. ليه؟ لان انا بستخدم فيه هنا ال ASA وكل التوبولوجي، كل الديفايسز الموجوده في التوبولوجي اللي ظاهره قدامي اقدر بالظبط ان انا اعملها على الباكيت تريسر. السيناريو بتتكون من عندي من الاكسس and distribution and core layers. عندي ال ASA 4 ASA، كل الأربعة ASA متوصلين باستخدام 4 switches. الأربعة switches دول بستخدمهم بس في الكونكشن من التو سايدز زي ما أنا بشاور ليهم بالظبط في الجراف. عندي كمان هنا 2 سيرفيس بروفايدر اللي بشاور عليه اللي هو ISP1 وال ISP2. الاتنين انا شرحت في لاب سابق ازاي ان انا اتعامل مع 2 سيرفيس بروفايدر والراوتنج الخاصه بيها. كمان عندي غير الاتنين سيرفيس بروفايدر عندي 2 لو تلاحظوا عندي 2 راوترز ISP1. المفروض ان انا هستخدم هنا سايت تو سايت VPN، هستخدم ال IPsec في الحاله دي IKE version 2. وبعدين هلاحظ عندي في نهايه الجراف ان انا عندي نتورك ادمن هيحاول ان هو يدخل على التوبولوجي الانترنال توبولوجي. في الحاله دي انا هستخدم ال ASDM. ال ASDM شرحته في ليكتشر سابقه، هحط اللينك بتاعها دلوقتي. ال ASDM ده برنامج بقدر ان انا من خلاله اعمل مانجمنت لل ASA. وكمان هستخدم ال BRTG، ده عباره عن مونيتورنج بروجرام، هعمل بيه مونيتورنج للنتورك بتاعتي، بلس ان انا هعمل انيبل للتلنت وال SSH وكل المانجمنت ways ان انا هقدر اكسس بيها كنتورك ادمن الانترنال نتورك عندي. الكلاود او الاي اس بي 1 اللي ريبريزنت بالكلاود هو عباره عن سيسكو راوتر عادي بستخدم الايمج اللي ظاهره قدامي دي، وحولت بس الايكون اللي انا خليتها في الحاله دي كانت كلاود. في الكلاود اللي ظاهره قدامي او الاي اس بي 1 عندي لوب باك انترفيس. الاي بي ادرس كان في الحاله دي كان 180.100.0/24. طبعا انا لازم في حاله اللوب باك انترفيس اللي انا بشاور عليه لازم اعمل تشيك الكونكشن من اي انترفيس او من اي ديفايس موجود في التوبولوجي اللي ظاهره قدامي. الستيب اللي بعد كده ان انا اتنقل للاكسس سويتشز. الاكسس سويتشز بستخدم فيها كاتاليست 3850 BOE سويتشز، وشرحت قبل كده ايه معنى البي او اي. طبعا الكلام ده بيسري على الاكسس سويتش 1، اكسس سويتش 2، اكسس سويتش 3 واكسس سويتش 4. الستيب اللي بعد كده ان انا اتنقل. اول حاجه قبل ما ابدا في التوبولوجي هبدا اوريكم كل ايمج او كل iOS ايمج بستخدمها في اللاب بتاعي. هبدا اول حاجه بالسيرفيس بروفايدر او بالاي اس بي. هوريكم بس كل ايمج انا بستخدمها لان انا اتسالت السؤال ده. دي الايمج اللي استخدمتها في iOS في الاي اس بي او حتى في السويتشز وكمان في الاي اس اي. دي كل الايمج اللي استخدمتها. layer 2 switches استخدمت الايمج دي. تمام. بعد كده باقيلي بس الديستريبيوشن سويتش، دي الايمج اللي انا استخدمتها. بعد كده هتنقل لخطوه الكرييشن للاكسس فيلانز. عندي فيلان 10 الاي تي، فيلان 20 اتش ار، فيلان 30 الاكاونتنج، 40 سيلز. وبعد كده المفروض هتنقل لل HSRB هو ال High Availability Protocol اللي هستخدمه في الكونكشن ما بين الديستريبيوشن سويتش 1 والديستريبيوشن سويتش التاني. في اللاب ده استخدمت dedicated DHCP server اللي ظاهر قدامي ده. الكونكشن ما بين ال DHCP server كانت مع الديستريبيوشن سويتش، مع اي من الديستريبيوشن سويتشز. استخدمت ال ISE ده عبارة عن server authentication server بيعمل permission للديفايسز واليوزرز فقط المسموح لهم ان هم يدخلوا على الديفايسز بتاعتي. بدون البرميشن سواء يوزر اكاونت او حتى authenticated ديفايس مش هيقدر اليوزر ده ان هو يدخل عندي على النتورك. دي الستبس اللي هعمل بيها اللاب كله، بدايه من ان اعمل بيزك كونفيجريشنز خاصه بلاير 2 او حتى لاير 3 هيراركيال ديفايسز. بعد كده هبدا ان انا اشتغل في الايثر شانل، وقلنا ان انا هستخدم HSRB ما بين التو ديستريبيوشن سويتشز بالاضافه للايثر شانل في اللينكج ما بين ديستريبيوشن او كور او حتى كور واكسس سويتشز، مرورا بالاس تي بي.
بالاس تي بي سويتشز او السبانينج تري بروتوكول. تمام. هعمل redundancy، طبعا انا هنا بشاور على الايثر تشانل في حاله الكونكشن ما بين الكور والديستريبيوشن. بعد كده هتعامل مع الاكسس بورتس والترانك بورتس. الاكسس بورتس طبعا هتكون واصله مع الديفايسز، الترانك بورتس ما بين السويتشز او حتى الراوترز والفاير وولز. تمام. بعد كده هبدا ان انا اعمل assignment للفيلانز. فيلانز طبعا موجوده قدامي. هعمل في تي بي، هعمل النات والبات والاكسس ليست والاكسس جروبس. كل ده هيتم على الاي اس اي لايرز من خلال الاي اس دي ام، وقلنا ان انا هبدا ان انا اسطبه واتكلمت عنه في ليكتشر سابقه. وبعد كده هتكلم عن الاي اس اي هاي افيلابيلتي اكتف لان الاتش اس ار بي ده بروتوكول طبعا سيسكو بروبرياتري. بعد كده هتكلم عن الفي بي ان وازاي ان انا اعمل لها implementation يعني، واستخدم السيسكو اني كونكت. تمام. بعد كده ازاي هعمل enable التلنت والاس اس اتش. طبعا ما ننساش ان انا قلت في بدايه التوبولوجي شرحها ان انا عندي نتورك ادمن موجود على يمين التوبولوجي، هبتدي ان انا اعمل بيه مونيتورنج حتى باستخدام البرنامج اللي هو VRTG. تقدر تستخدم اي برنامج انت محتاجه، يعني انا عندي هنا في التوبولوجي بنستخدم اكتر من برنامج زي الزابكس، او حتى تقدر تستخدم سولار واينز. تقدر تستخدم حتى الواير شارك كمان في نهايه التوبولوجي علشان اعمل تشيك للباكيت كابشرنج باص على مدار التوبولوجي كلها. هستخدم البي جي بي والاي بي جي بي، كمان هستخدم الدايناميك راوتنج بروتوكول وهو الاو اس بي اف، وكمان هعمل معاه الاوثنتيكيشن. دي كل التوبولوجي كونفيجريشن ستيبس اللي هستخدمها على مدار الليكتشر. هستخدم الاي بي جي بي عشان الكونكشن ما بين التو اوتونوموس سيستم راوترز اللي ظاهرين قدامي دول. المفروض اول ستيب هبداها في الكونفيجريشنز. اول حاجه هبدا بالراوتر اللي ظاهر قدامي اللي هو represented cloud ده. عندي تو انترفيسز، فاست ايثرنت 0/0 وفاست ايثرنت 1/0. هنا النتورك كانت 15.1.15 0/0 اللي هي الماسك، يعني بيبدا من 0 up to 7/29. الانترفيس التانية كانت كمان /29. اول حاجه هبدا ادخل على الراوتر وهعمل الكونفيجريشن ستيبس زي اللي ظهر قدامي دي. دخلت دلوقتي كونسول على الراوتر ده. اول حاجه عملت طبعا كوبي بيست بكل الانترفيسز. بعد ما خلصت الانترفيسز هبدا اعمل كونفيجريشن لللوب باك انترفيس. طبعا ده الاي بي ادرسز الخاص باللوب باك انترفيس على الفيرجن راوتر او الكلاود اللي ظاهره قدامي. بعد كده هبدا ان انا اتنقل قبل ما اتنقل لاي ديفايس تاني هعمل بس تشيك على الكونفيجريشنز اللي ظاهره قدامي، بس الفيريفيكيشن هعمل شو اي بي انترفيس بريف. تمام. هتاكد من الانترفيسز فاست ايثرنت 0/0 1/0 واللوب باك. تمام، مفيش مشكله كده. تمام، اتاكدت من الاي بي ادرسز الاسايند على الراوتر ده. الديفايس اللي بعد كده اللي هبدا ان انا اتنقل ليه هو الاي اس بي راوتر 1. عندي اكتر من انترفيسز. جيجا ايثرنت 0/0 هيبقى 10.9، جيجا ايثرنت 0/5 0/4 و0/2. بداية من الجيجا ايثرنت 0/5 هياخد الانترفيس اللي هو 10.134 و10.1 على جيجا ايثرنت 0/4. كمان في عندي جيجا ايثرنت 0/1 دي كونكتد مع سويتش رقم 1. تمام، خلينا نبدأ كده الكونفيجريشنز الخاصة بالاي اس بي راوتر 1. هي دي الكونفيجريشن الخاصة بالانترفيسز. هبدأ اعملها كوبي بيست لان مش محتاجة نعمل اكسبلانيشن اكتر من كده وصولا ل ان انا هتنقل لاي ديفايس تاني. بس عندي مشكلة هنا، خليني اصلحها. تمام كده خلصنا جيجا ايثرنت 0/5. بعد كده هتنقل للاوثنتيكيشن الخاص بالاو اس بي اف. مش اي انترفيس تقدر ان انا اعمل اوثنتيكيشن معاها باستخدام الاو اس بي اف، عشان كده استخدمت الاوثنتيكيشن. الكوماند اللي هستخدمه هو IPOS authentication message digest. بعد كده IPOS message digest K1. طبعا الباسورد اللي هستخدمها في الحاله دي سيسكو، بما اني كتبت قبلها MD5 فانا هستخدمها هاشد او encrypted يعني. بعد كده خلاص عرفنا الكومنتس، هعمل لها كوبي بيست واكتبها في الاي اس بي راوتر 1. هعمل شو اي بي انترفيس بريف. دي الانترفيس ادرسز بداية من 0/0 جيجا بت ايثرنت 0/0 1 2 و3. 3 هنا انا اسايند لان انا مستخدمتهاش، فبالتالي هتكون داون الستاتس بتاعتها يعني. بعدين جيجا ايثرنت 0/5 و4. تمام. المفروض ان انا اتنقل
طبعا رايت ميموري، هتنقل الديفايس التاني وهو الاي اس بي راوتر 2. دي الانترفيسز جيجا ايثرنت 0/0 0/5 هيبقى 15.2 في النتورك دي، جيجا ايثرنت 0/4 يبقى 10.2 في النتورك اللي هي دي، ودي هيكون الانترفيس ده هياخد 15.17 في النتورك دي. طبعا كلهم لو تلاحظوا /29، وهنا برضو كان /29 هياخد الاي بي اللي هو 15.25. وطبعا كل الانترفيسز دي هستخدم عليها الاي بي OSPF authentication باستثناء الانترفيس اللي انا واقفه عليه دلوقتي اللي هو جيجا ايثرنت 0/3، عشان ده بيكونكت مع ريموت راوتر اللي هو الاوتونوموس سيستم 2. تمام، وهياخد في الحاله دي الانترفيس الاي بي اللي هو 75.101 في النتورك اللي هي /24 اللي بقى فيها كونكشن EBGP. طيب خلينا نعمل كوبي بيست للكونفيجريشنز. اول حاجه هعمل الانترفيسز زي ما انا شرحتها كده، تمام، مفيش اي زياده. تمام، هتنقل بعد كده الانترفيس رينج جيجا بت ايثرنت من اول 2 up to 5. تمام، اتأكدت باستخدام الشو اي بي انترفيس بريف، لقيت الانترفيسز assigned. تمام، بعد كده هتنقل للكور سويتش. الكور سويتش رقم 1. اول حاجة هاخد بس سناب شوت تسهيلا ل ان انا اعرف الانترفيسز مع الكومنتس. تمام كده هيسهل عليا شغلي. ده الكور سويتش رقم 1. ابدأ اول حاجة بالانترفيس ايثرنت 2/1 اللي هو الاي بي 10.33. الماسك كان /29 عشان كده حولته ل .248. انترفيس ايثرنت 0/3 هو ده، هيكون 10.41 2/0 هو ده، هيكون اخد الاي بي 10.49. بعدين عندي 2 شانل ايثر شانل، ده الايثر شانل الاولى والتانية. الايثر شانل الاولى كانت اخد الانترفيس رينج ايثرنت 0/0-1 اللي هما الانترفيسز دي. بعد كده هعمل شت داون نو سويتش بورت. المفروض ان انا هكريت شانل جروب 1 مود اكتف. ليه بقى؟ ان هما يشتغلوا في المود اكتف في القصه دي، وهستخدم فيها البروتوكول اللي هو ال LACP، وشرحته في ليكتشر مستقله، وشرحت يعني ايه ال LACP. اوكي، اللي هو لينك اجريجيشن كنترول بروتوكول. بعدين هستخدم البروتوكول الكوماند اللي هو نو شت داون، وهكريت الانترفيس BO1 اللي هو بورت شانل 1. طبعا لازم ان انا اكون اتاكد ان انا جوه الانترفيس رينج اللي ايثرنت 0/0-1. بعد كده هعمل نو سويتش بورت واكتب الانترفيس رينج، وما ننساش ان احنا هنا /24 عشان كده حولتها لماسك عادي اللي هو 255 وما ننساش نعمل نو شت داون. كده يعتبر انا خلصت الايثر شانل الاولى، وهتنقل الكونفيجريشنز الخاصه بالايثر شانل الثانيه. الايثر شانل الاولى ما بين كور سويتش 1 والكور سويتش 2، الايثر شانل الثانيه ما بين كور سويتش 1 والديستريبيوشن 1. هنا هتاخد انترفيس رينج ايثرنت 1/0 و1/1 اللي انا بشاور عليهم دول، هعملهم في بورت شانل 2. بعد ما كتبت الانترفيس رينج هعمل شت داون نو سويتش بورت شانل جروب 2 مود اكتف. وبعد ما خلصت الكونفيجريشن الخاصه بالايثر شانل الثانيه، لازم اتاكد ان كل انترفيس من الانترفيسز دي عامل عليه الاوثنتيكيشن، لان كل الانترفيسز دي هتكون موجوده في الراوتنج تيبل الخاص بالاو اس بي اف. فهكتب كل الانترفيس رينجز الموجوده عندي كلها بلا استثناء: 2/1 ايثرنت 0/3 2/0 بورت شانل 1 بورت شانل 2 كل واحد منهم معاه 2 انترفيسز. هبدا اكتب الاوثنتيكيشن مسج واتاكد ان الباسورد في الحاله دي الاوثنتيكيشن كانت سيسكو، هعملها MD5 عشان اتاكد معمولها هاشنج او انكريبشن يعني. وهكتب الكوماند التاني اللي هو IP authentication message digest. وما ننساش نعمل كوبي رايت او رايت ميموري يعني. مفيش، كل اللي هعمله بعد كده ان انا هعمل كوبي بيست داخل الكور سويتش رقم 1 وكريت البورت شانل 1 بورت شانل 2 وهعمل ال OSPF authentication. تمام، وما ننساش نعمل في النهاية رايت ميموري. هعمل show IP interface brief
هلاحظ ان الستاتس بتاع البورت شانل 1 والبورت شانل 2 داون. طبعا احنا عارفين السبب، لان انا معملتش كرييشن للبورت شانل من الناحيه التانية، سواء من ناحيه الديستريبيوشن سويتش او من ناحيه الكور سويتش رقم 2. فعشان اعمل القصه دي محتاج ان انا اكريت البورت شانل في الناحيتين. عشان اعمل تشيك هعمل بس الكوماند اللي هو شو ايثر شانل. اوكي، هلاحظ ان عندي عدد الجروب هنا 2. هلاحظ ان البورت شانل رقم 1 كان الستاتس بتاعتها RU، R معناها layer 3، U معناها نيوز. ده كان بينطبق على بورت شانل 1. بورت شانل 2 كانت RD، D معناها داون. وخلاص احنا اتفقنا ان R معناها layer 3. تمام، ده كان اختصار للكومنت ده. اوكي، فمعناها ان انا محتاجة ان انا اروح اعمل القصة دي من الكومنتس التاني شو ايثر شانل بورت ستاتس عشان اعمل تشيك ويديني ديتيلز اكتر عن الستاتس بتاع البورت شانل. طبعا ده مش مجال ان انا اشرح البورت الايثر شانل بتفاصيلها بكل حاجة فيها، هتتشرح في ليكتشر مستقلة، وهي اوريدي اتشرحت في ليكتشر مستقلة فتقدروا ترجعوا لها. الخطوة اللي بعد كده ان انا هتنقل او ابدا ان انا اتنقل لكور سويتش رقم 2. عندي في الكور سويتش رقم 2 عندي الانترفيس ايثرنت 2/1. والاي بي ادرس بتاعها كان 15.3.30. بعدين ايثرنت 0/3، بعدين ايثرنت 2/0، وعندي بورت شانل مع ديستريبيوشن سويتش رقم 2 وبورت ايثر شانل تانية مع الكور سويتش رقم 1، دي اللي احنا اوريدي كريتناها من الاذر سايد. هنا عندي الايثر شانل مع الديستريبيوشن سويتش /24، نفس الكلام بينطبق على الايثر شانل التانية اللي هي اوريدي كريتت على الكور سويتش رقم 1 زي ما قلت قبل كده. هتنقل للكونفيجريشن ستيبس، هبدا اعمل نفس الكونفيجريشن ستيبس، مفيش داعي ان انا اعيدها لان اوريدي اتشرحت بنفس تفاصيلها على الشاسيه الاول من الكور سويتش. بعد كده هتنقل ال OSPF authentication steps show IP interface brief. عندي البورت شانل الاولى الستاتس بتاعها بقت اب من ناحيه الكور سويتش، وما ننساش نسيف الكونفيجريشن. بعد كده المفروض ان انا بعد ما عملت البورت شانل من ناحيه الكور سويتش التاني او انتهى، هتنقل الديستريبيوشن رقم 1. ما ننساش ان عندي بورت شانل بتربطه مع الكور سويتش رقم 1. اول حاجه هديله الهوست نيم، بعد كده هتنقل الانترفيس ايثرنت 0/2 اللي هو متوصل مع الكور سويتش رقم 2. بعد كده هتنقل للايثر شانل، في كمان ايثر شانل تانية مع الديستريبيوشن التاني. الايثر شانل التانية دي من نوع layer 2 ايثر شانل، يعني الديستريبيوشن سويتش عندي 2 نوعين من الايثر شانل، layer 2 مع distributions وبعضها، ولاير 3 مع distribution والكور. ايه الفرق ما بين layer 2 و layer 3 ايثر شانل؟ layer 2 ما بتاخدش اي بيهات، اللي بعكس اللاير 3 اللي هي مع الكور سويتش زي ما انا بشاور عليها اخد اي بي ادريسز. فبالتالي اللاير 2 شانل مش هتحتاج ان هي تاخد معايا اي بي ادريسز. اللاير 3 اي بي ادريسز زي ما ظهر قدامي هتاخد الاي بي ادريسز 4 اتنينات والماسك بتاعها كان /24. اللاير 2 مش هتحتاج. هتنقل بعد كده ال OSPF authentication. الاوثنتيكيشن هيتم على الابر layers، يعني الايثرنت 1/1 و2 و1/3 و2/0. كل الانترفيسز دي مش هحتاج ان انا اعمل عليها OSPF authentication. امال هعملها على ايه؟ هعملها على الانترفيس ايثرنت 0/2 مع الكور، وايثرنت 1/0 و1/2 اللي بتستخدم اللي هي ايثرنت 0/2 وبورت شانل 2. هستخدم الاوثنتيكيشن او ال OSPF authentication steps. نفس الكلام هيسري على الديستريبيوشن رقم 2، بداية من تغيير الهوست نيم وكرييشن بتاع اللاير 2 ايثر شانل، مش هتحتاج مني اي بي ادريسز. هبدأ ان انا كريت اللاير 2 ايثر شانل انترفيسز 1/0 و 0/3. المفروض ان انا عندي البورت شانل 2 مع الكور سويتش رقم 2 هتاخد الاي بي ادرس 3.2 زي ما انا بشاور عليها كده بالظبط، لان من ناحيه الكور اخدت انترفيس 3.1 ومن ناحيه الديستريبيوشن اخدت انترفيس 3.2 والماسك كان في الحاله دي كان /24. بعد كده هعمل ال OSPF authentication على الابر او ايوه على الانترفيسز اللي هي بورت شانل 2
وعلى اللينك ما بينها وما بين السويتش رقم الكور سويتش رقم 1. بعد كده كل اللي هعمله ان انا هعمل كوبي بيست للكونفيجريشنز على الديستريبيوشن سويتش رقم 1. تمام. هتنقل للديستريبيوشن سويتش رقم 2، هعمل كوبي بيست نفس الكلام الكوماندز اللي اتشرحت. انا دلوقتي موجوده في الديستريبيوشن سويتش رقم 2. كده انا خلصت الكونفيجريشنز. هعمل شو اي بي انترفيس بريف. البورت شانل 2 كانت الستاتس بتاعتها اب، حلو جدا. من ناحيه الاكسس الديستريبيوشن سويتش رقم 2. تمام. من ناحيه الديستريبيوشن سويتش رقم 1 هعمل شو اي بي انترفيس بريف. كانت نفس الكلام، البورت شانل سواء 1 او حتى 2 كانت الستاتس اب. اوكي. وهنا البورت شانل 1 ما خدتش اي بي ادريسز لان احنا عرفنا من البدايه. تمام. بعد كده هتنقل الاكسس سويتشز 1 2 3 4. الكومن لاينز كانت في كل الاحوال ما بينهم ايدنتيكال باستثناء طبعا الهوست نيم. هغير الهوست نيم اكسس سويتش 1 2 3 4. كل المطلوب مني ان انا هدخل دلوقتي على شاشه التيرمينال او كونسول وهبدا ان انا اغير الهوست نيم في كل سويتش منهم. ابدا اول حاجه بالاكسس سويتش وليكن مثلا 2. فتحت شاشه التيرمينال. اوكي كده انا اتاكدت ان الاربع سويتشز موجودين. اوكي تمام، مفيش مشكله، اقدر ان انا امانجهم. عملت كوبي بيست وغيرت او اتاكدت ان الهوست نيم اتغيرت في كل الاكسس سويتشز الموجوده عندي. هبدا بعدين اكسس سويتش 3 واخر حاجه هبدا اعملها هي اكسس سويتش رقم 4. تمام. ما ننساش نسيب دو رايت دو رايت دو رايت. المفروض الستيب اللي بعد كده ان انا ارجع الخطوات بتاعتي. انا كده خلصت ستيب رقم 1 الانيشال كونفيجريشنز لكل الديفايسز الموجوده عندي في التوبولوجي بما فيها الكور سويتش والديستريبيوشن سويتش. كمان استخدمت الاكسس سويتشز. الخطوه الثانيه المفروض اتنقلها هي ال ASA سواء ASA1 او ASA2 وان انا اعمل fail over configurations. التوبولوجي اللي عندي 4 ASA. المفروض عشان اعمل القصه دي لازم يكون الديفايسز من الناحيتين identical. اقصد ايه بكلمه identical؟ اقصد الانترفيسز اللي بتوصل ما بين الانسايد من ناحيه والاوتسايد من ناحيه تكون identical ما بين الاثنين. المفروض لو بدأت من ال ASA1 وال ASA2 الموجودين على شمال التوبولوجي، ال ASA1 لو تلاحظوا الاثنين في عندي من ناحيه outside outside B and inside A. من ناحية الانسايد لازم يكون عندي الانترفيسز متشابهة. يعني مثلا انا عندي هنا ال ASA1 واصل بإيثرنت 1 وإيثرنت 2 مع السويتش الاول، إيثرنت 1 وإيثرنت 2 مع السويتش الاول من ناحية الاوتسايد. يعني من ناحية الانسايد عندي إيثرنت 0/2 و0/1 وهنا 5 و6. الفيل اوفر بقى بستخدمها عشان انقل الداتا ويكون في سينكرونايزيشن ما بين التو شاسيه. الفيل اوفر ممكن ان هي تكون stateful او حتى stateless زي ما ظهر قدامي الحاله في القصه دي كانت stateful. اقصد ايه stateful؟ ان انا عندي السورس ماك والديستنيشن ماك، السورس اي بي والديستنيشن اي بي، بستخدمها في حاله الستيتفول كيس. تمام. التوبولوجي عندي فيها 2 فيل اوفر. الفيل اوفر رقم 1 خاص ب ASA1 و ASA2. الفيل اوفر 2 خاص ASA4 و ASA3. طبعا مفيش اي كونكشن ما بين الجروب الاول والجروب التاني، كل واحد فيهم بيأكت سيبريتلي منفصل تماما عن التاني. عندي هنا كلمة context معناها ان انا بقدر ان انا اقسم الفيزيكال فايروول لمالتيبل فيرتشوال فايروول. عند عدد الفيرتشوال فايرولز الموجودين عندي هنا context A context B، معناها ان انا عندي 2 فيرتشوال فايرولز في ال ASA رقم 1. ده معناه ان كل فيرتشوال فايرول منهم ليها البوليسيز بتاعتها، ليها الكلاس ماب بتاعتها، ليها الستورج بتاعتها. كل ده بقدر احصل عليه من 1 physical ASA اكتر من multiple virtual ASA او فايرول. نفس الكونسيبت ده موجود في الفورتينات تحت اسم VDOM او Virtual Domain. ال ASA عندي الكونتكست A كان عندي ايثرنت 1 وايثرنت 5. ايثرنت 1 بستخدمها في الاوتسايد، ايثرنت 5 بستخدمها مع الانسايد كونكشن.
نفس الكلام بينطبق على ASA رقم 2. عندي ايثرنت 2 في الكونتكست B بستخدمها مع الاوتسايد كونكشن، والايثرنت 6 بستخدمها مع الانسايد كونكشن في حالة كونتكست A. طبعا الكونتكست A هو primary ASA1، كونتكست B هو primary ASA2. the same concept بيسري على ASA4 و ASA3. ASA3 عندي 2 context C and context D. في عندي في حالة ASA1 عندي الكونتكست C الاوتسايد بيستخدم ايثرنت 1 والانسايد بيستخدم ايثرنت 5. ده في حالة context C اللي هو بيأكت كبرايمري ASA3. context D اللي بيأكت as a primary ASA4 بيستخدم في حالة الاوتسايد ايثرنت 2 والانسايد ايثرنت 6. لو تلاحظوا هنا انا مسميه حتى على الانترفيسز، عندي الاوتسايد A ده الاي بي ادرس بتاعه، حتى الاوتسايد B مسميه الاي بي ادرس بتاعه. المفروض ان اي حاجه بعملها على الكونتكست A او حتى B نفس الكونتكست ده او نفس الالوكيشن اي بي ادرسز بينطبق على الشاسيه التاني، اقصد ال ASA رقم 2 او المقابل. في حاجه بس حابه اضيفها مهمه جدا، ان اي تشينج في اي انترفيس سواء مثلا ايثرنت 1 او حتى ايثرنت 2 لازم يتم بداخل context A بداخل البرايمري ASA1. بيسري طبعا الكلام بتاعي على اي انترفيس محتاجه ان انا اعمله، ادخل محتاجه ان انا اعمل تشينج للانترفيس ده جوه الكونتكست بداخل الشاسيه ASA1 او حتى ASA2 برايمري. طيب انا دلوقتي هبدا اعمل configuration. اول حاجه بس خلينا ادخل اول حاجه على ASA1 واروح لشاشه الكونفيجريشنز. ايه الكونتكست او الكوماند لاينز اللي محتاجه ان انا اعملها على ASA؟ اول حاجه هكتب في ال ASA1 context CTXA، ده مجرد اسم الكرييشن بتاع الكونتكست ده. وبعد كده هكتب الكوماند اللي انا بحدد فيه الميموري. اول حاجه ال CFG اللي في نهايه الكوماند ده الاكستنشن. CFG اختصار لكلمه configuration file، معناها دي احفظ لي configuration files دي الخاصه بالكونتكست A للبرايمري ASA. هكتب الكوماند ده بالظبط configure URL، هرمي الكونفيجريشنز دي او configuration file دي على الفلاش ميموري لل ASA رقم 1 تحت المسمى ده. طيب بعد كده هعمل allocation للانترفيسز بداخل الكونتكست. عندي هنا 2 انترفيس، ال E5 او الايثرنت 5 هكتبها E5 احطها او اعمل لها allocation داخل ال context A يعني inside A. تمام، فهعمل كده allocate interface E5 inside A معناها بداخل الكونتكست A. الكوماند اللي بعد كده هو الايثرنت رقم 1 هعمل له allocation جوه الاوتسايد A في الكونتكست A جوه الاوتسايد. اوكي، نفس الكلام بعد ما عملت ال E5 اللي هو الايثرنت 5 و E1 اللي هو الايثرنت رقم 1 عندي allocation كمان للايثرنت 7 هعمل بيه مانجمنت للشاسيه او للASA الموجود قدامي. طبعا الفيل اوفر الموجود ما بين ASA رقم 1 والASA رقم 2 اي configurations هتتم على الASA1 بالتبعيه هتتنقل للASA2. يعني كل configurations اللي عملتها سواء على E1 او E2 او حتى الكريشن بتاع الكونتكست A كل ده هيتنقل تلقائيا باستخدام الفيل اوفر على الASA رقم 2. بعد كده هتنقل الكونفيجريشنز الخاصه بالASA رقم 2. عملت برضو configuration file سميته CTXB كريت الكونتكست B. عندي 2 انترفيسز ايثرنت 6 وايثرنت 2. E6 داخل outside B والE2 allocated جوه outside B. بعد ما اخلص الكونفيجريشنز اقدر ان انا استخدم الكوماند اللي هو show run context واقدر اعمل undo لكل الكونفيجريشنز دي باستخدام no context CTXA او حتى CTXB. المهم ان انا عايزه اعمل كل الكوماندز دي. هدخل دلوقتي جوه ASA1 واعمل كوبي بيست لكل الكونفيجريشنز اللي احنا اوريدي شرحناها. تمام، انا محتاجه بس ان انا اغير المود لكل الASA الموجوده الاربع شاسيه، اخلي المود هيكون مالتيبل وليس سنجل. فانا دلوقتي محتاجه ان انا اغير المود على كل الاربع شاسيه. بعدين هعمل ريستارت لكل الاربع ASA، هفتحهم واكتب كده show mode. لاحظ ان المود سنجل، محتاجه ان انا اعمل المود مالتيبل configure terminal. اول حاجه هقول له المود هيكون مالتيبل. بعد كده هعمل ريبوت لكل الديفايسز. انا كده بعمل ريبوت لكل الديفايسز. عملت ريبوت اوريدي الASA رقم 1 فتح معايا. هعمل بقى كوبي بيست لكل الكونفيجريشن اللي انا اوريدي شرحتها من شويه خاصه بالانسايد اند اوتسايد اند حتى المانجمنت. بعد ما اخلص كل الكوماندز دي هكتب show قبل ما اعمل show interface هكتب show running context. هبدأ اخلص الكونفيجريشنز الخاصه بالكونتكست رقم B. اوكي، فده عندي الكونتكست A، عندي outside A والاوتسايد
والانسايد A، هنا انسايد رقم 1 الايثرنت رقم 1 والايثرنت رقم 5 كده تمام مفيش مشكلة، بلس المانجمنت انترفيس. طبعا كل الكلام ده هيتكرر على باقي ال ASA بالتفصيل، مع اختلاف طبعا الكونتكست انسايد ان والاوتسايد الالوكيتد مع الكونتكست الموجودة على الشاسيه. قبل ما اتنقل الكونفيجريشنز الخاصة بال ASA2 محتاجة ان انا اعمل فيل اوفر من ناحية ASA1 لان هو اللي هيأكت as a primary. الفيل اوفر عندي بيستخدم 2 انترفيس، ايثرنت رقم 4. اول حاجة هكتب كده فيل اوفر لان انترفيس، الفيل اوفر هيكون على ايثرنت رقم 4. الاي بي ادرسز الاساين في الحالة دي هحتاج 2 انترفيس، السورس والاوبوننت بتاعه هيكون في الحالة دي الاي بي هو 25 25 25.2، وما ننساش ان انا بستخدم /30 بستخدم 4 اي بي ادرسز. نفس الكلام هيسري على الايثرنت رقم 3 اللي هو الستيتفول كيس في الحالة دي، وده الاي بي ادرس الالوكيتد بتاعه. ما ننساش ان طبعا كل الاربعة ASA هيكونوا اخدين نفس النيم، امال انا هقدر افرق ما بين كل واحد والتاني منين؟ من خلال البريوريتي. يعني الكوماند اللي انا واقفه عليه دلوقتي prompt host name context state priority هو ده اللي هقدر افرق من خلاله ما بين كل IP address عندي في التوبولوجي اللي ظهر قدامي. طبعا البريوريتي مش بس بستخدمه عشان افرق انهي ASA انا موجوده عليه، لا انا بستخدمه عشان اعرف كمان من خلاله انهي كونتكست انا موجوده فيه. وما ننساش نعمل في نهايه الكوماند لاينز ان انا محتاجه ان انا اعمل موشن داون للانترفيس سواء كانت ايثرنت 3 او حتى ايثرنت 4. المفروض الستيب اللي بعد كده ان انا انقل الكومنتس واتنقل للكوماند لاينز الخاصه بالاي ASA رقم 2. الفرق الوحيد في الكوماند لاينز ما بين ASA1 و ASA2 هو في الحالة الأولى كان برايمري، هنا هيكون بس سكندري. هو ده الفرق الوحيد ما بين الكوماند لاينز أو الكونفيجريشنز الموجودة في الحالتين. هنا هعمل هوست نيم ASA2 وكتبت كل الكوماند لاينز زي ما شرحتها أو اتشرحت قبل كده. آخر حاجة محتاجة نتكلم عليها وأجلتها للآخر هو الفيل أوفر عشان أتأكد إن ميحصلش سينكرونايزيشن لغاية لما أخلص الكونفيجريشنز سواء هنا أو هنا. اول حاجه هكريت التو جروبس، الفيل اوفر جروب رقم 1 ده البرايمري والفيل اوفر جروب 2 ده السكندري. طبعا موجود هنا على ال ASA1 وال ASA2. بعد ما كريت الفيل اوفر اهو اللي انا بشاور عليه ده، المفروض ان انا اروح اعمل الكونتكست A واعمل له assignment والكونتكست B واعمل له assignment. هنا اهو هتنقل الكوماند لاينز. اول حاجه نقلت الكوماند لاينز الخاصه بالفيل اوفر، بعد كده هروح على الكونتكست A واعمل له join للفيل اوفر جروب 1، والكونتكست B هعمل له join للجروب رقم 2. تمام. مفيش اي configurations هتتم على ال ASA2 لان already كل configurations تمت على البرايمري شاسيه اللي هو في الحاله دي كان ASA1. الحاجه الوحيده او الكوماند الوحيد اللي هيتكتب على ال ASA رقم 2 هو الفيل اوفر كوماند لاينز، هي دي بس اللي هتتعمل. يعني ولا هكريت الكونتكست ولا هعمل assignment للانترفيسز جوه اي كونتكست ولا اي شيء هيتم على ال ASA رقم 2 باستثناء بس الفيل اوفر. هتنقل دلوقتي للكونفيجريشنز الخاصه بال ASA. اول حاجه هكتب بس فيل اوفر. لاحظوا كده النيم كان ASA رقم 2، هيعمل ديتكشن للاكتيف نيت، بعد كده هيبدا للريبليكيشن الكونفيجريشن من ال ASA1. تمام. هيبدا كرييشن للكونتكست سواء A او حتى B. النيم بتاعه اتغير ل ASA رقم 1، هيكون في الحاله دي ستاند باي. اول حاجه هكتب شو فيل اوفر. ظهر عندي الستيتس. جروب 1 كان الستيت اكتف، جروب 2 كان الستيتس بتاعته كان ستاند باي. ده في حالة ال ASA2. المفروض دلوقتي اتنقل ل ASA2 عشان اتأكد هل context A سواء outside او حتى inside اللي اتكريتت على ASA رقم 1 primary اتنقلت بالفعل context لل ASA رقم 2 السكندري او لأ. خلينا نقول change to context CTX-A. تمام. انا اتنقلت ل CTX-A even ان هو اتكريت على context على ASA رقم 1، بس هو اتنقل باستخدام الفيل اوفر. change to system ده لو انا محتاجة اتنقل للادمن او اكون كده انا خلصت الكوماند لاينز اللي هي الخاصة بالconfiguration للانترفيس سواء context A او context B على
البرايمري او السكندري يونت. محتاجه ان انا دلوقتي ان انا ابدا كريت الانترفيسز واساين ليها اي بي ادريسز. وطبعا الكوماند اللي بعمله عشان اعمل القصه دي هو كان نيم اف، استخدمناه قبل كده في اللاب اللي عملناه على ASA، باستثناء بس ان احنا شرحنا على ASA سنجل شاسيه ما عملناش الفيل اوفر. الكوماند اللي هستخدمه في الحاله دي هو زي ما ظهر بالظبط قدامنا show ib interface brief. بعد كده هكتب الانترفيسز. اول حاجه هبدا بيها الانترفيسز عندي زي ما ظاهر. الانترفيس اللي هي الانسايد A اللي هي بتعادل الايثرنت انترفيس يعني اللي ترجمت ليها السكيورتي ليفل 100. وبعدين ده في حاله الانسايد A. الاوتسايد A هيكون السكيورتي ليفل 0 وشرحناها اوريدي في ليكتشر سابقه. هكرر نفس الكلام بالنسبه للاوتسايد A، هعمل النيم اف والديسكريبشن والسكيورتي ليفل والاي بي ادرس. وبما ان انا بشتغل في المود اللي هو اكتف محتاجه ان انا اكتب الستاند باي اي بي. في الحاله دي لازم يكونوا الاثنين موجودين في نفس السبنت. يعني انا في الكيس دي كان 10.1.10.27 والاوبوننت بتاعه كان 10.1.10.26. وما ننساش نعمل نو شت داون. اخر حاجه هعملها هي المانجمنت انترفيس بالديسكريبشن بالسكيورتي ليفل بالاي بي ادرس اخر حاجه طبعا نو شت داون. المفروض كده انا خلصت الكونتكست، سواء كونتكست A بالانسايد والاوتسايد بتاعه موجودين في ال ASA رقم 1. وكتبت الانترفيسز الفيزيكال ايثرنت 1 وايثرنت 7 وعملت لهم نو شت داون. وبدات ان انا اتنقل الكونتكست B change to context B موجوده في ما زلت في ال ASA رقم 1. اول حاجه هكتب الانترفيس الانسايد بي ونفس الكلام هيسري على الاوتسايد بي. النيم اف، الديسكريبشن، السكيورتي ليفل، الاي بي ادرس. وبما اني في الاكتف هكتب الستاند باي اي بي، هتنقل الاوتسايد اي بي. وكنفس الكلام هيسري على السيستم. طبعا المانجمنت بما اني كتبته مره واحده فهيسري على التو شاسيه. دلوقتي انا موجوده في ASA رقم 2. بعد ما خلصت الكونفيجريشن وعملت تشيك على شو اي بي انترفيس بريف واتاكدت ان هم اب من التو سايتس، هبتدي اعمل OSPF authentication. الكوبي بيست للكوماندز اللي ظاهره قدامي بدايه من outside A والinside A هنقلها كوبي بيست كده زي ما هي في ASA رقم 1. وعلى ASA رقم 2 هعمل change to context B وانقل كوبي بيست لل OSPF authentication steps. الكوماند اللي هيكون في الحالة دي عشان اعمل تشيك اب show running interface inside B اوكي، و show running interface inside A على ال ASA رقم 1 primary. تمام. بعد كده هتنقل للمونيتورنج انترفيس. اول حاجة في خطوات المونيتورنج هبدأ بيها هي الشاسيه الاول ASA 1. اول حاجة هدخل جوه context A بما اني انا اوريدي موجودة جوه context A في AS 1، فانا هعمل كوماند للمونيتورنج انترفيس اللي تحت دي بس هي مونيتور انترفيس انسايد والاوتسايد والمانجمنت. نفس الكلام هيسري على ASA 2 change to context B انا اوريدي موجودة جواه. والمفروض بعد كده اعمل تشيك باستخدام الكوماند وهو show monitoring. المفروض انه اول تو انترفيسز يكون waiting والباقيين مش عارفة ليه مش هدور. هنعمل هنا trouble shooting steps باستخدام ان انا افصل فيل اوفر ما بين التو شاسيه. عملت نفس الكوماند على الشاسيه التاني، لقيت انه الانترفيسز كلها بقت يا اما مونيتورنج يا اما ويتنج. في الحاله دي انا مضطر ان انا استنى دقيقه بس عشان اعالج مشكله الشت داون اللي حصلت على البرايمري انترفيس. هضطر ان انا افصل الفيل اوفر. عشان افصل الفيل اوفر ايه الخطوات اللي انا المفروض ان انا اعملها في الحاله دي؟ انا استنيت اهو بس ستيل الكيس موجوده شت داون. اول حاجه اقول change to system شو ابي انترفيس بريف. لقيت الانترفيسز انا assigned المفروض ان انا اعمل change to context B عشان اعمل برضه trouble shooting steps. لقيت انه الانترفيسز كان معمولها شت داون even ان انا المفروض ان انا اعمل لها شت داون في البدايه، هي معمولها شت داون ليه مش عارفه. فاول حاجه اقول change to system وأقول له move fail over من ناحيتين، من ناحية ASA 1 ومن ناحية AS 2 change the system وبعدين move fail over. المفروض بعد كده إن أنا أتنقل ل change the context B وهعمل no shut down من two interfaces اللي هم ASA 2 و ASA 6
وبعد كده هرجع ارجع الفيل اوفر من ناحيه الاي اس اي 1 ومن ناحيه اي اس اي 2 change to system واعمل فيل اوفر. بعدين ارجع تشيك المونيتورنج الستاتس بتاع المونيتورنج انترفيس من الناحيتين. اول حاجه change to context 3 show monitoring. اوكي كده اتحولت مبقتش شغاله وانا مضطر ان انا استنى دقيقه من ناحيه اس اي 1 change to context 3 و show monitoring interface. تمام مفيش مشكله. الستيب اللي بعد كده المفروض بعد ما اتاكدت ان الفيل اوفر بقى تمام وال ASA configurations up and running تمام، المفروض ان انا بعد كده اقدر ان انا ابنج من ال ASA على الكور سويتش رقم 1 والكور سويتش رقم 2. عشان اتاكد من القصه دي هعمل بينج على الاي بي الاول. تمام بينج سكسسفول مفيش مشكله، قدرت ان انا ابنج على الاي بي اللي هو 10.1.10.25. هكرر نفس الستيب على ال 10.10 سوري 10.1.10.33. تمام مفيش مشكله. هبنج دلوقتي من ASA2 على الكور سويتش الاول والكور سويتش رقم 2. اول حاجه هبنج على الاي بي ادرس، في الحاله دي كان طبعا لازم اتنقل لكونتكست بي بما ان انا في ASA2 هو 15.1.15.41 والاي بي التاني 17. كده انا خلصت ستيب 2 وستيب 3. الستيب الاولى الخاصه بالهاي افيلابيلتي مع التوشيسي في الاي اس اي والمونيتورنج ستيبس الخاصه بالاي اس اي او المونيتورنج انترفيسز الاو اس بي اف اوريدي. تمام. الخطوه اللي بعد كده هو ان انا اتنقل للكونفيجريشنز الخاصه بالفيل اوفر رقم 2 والاو اس بي اف اوثنتيكيشن. تمام. الفيل اوفر رقم 1 بيتماثل تماما مع الفيل اوفر رقم 2، يعني انا مش هقول خطوات زياده باستثناء طبعا الاي بي ادرسز وان انا ابنج على الانسايد اي او الانسايد او الاوتسايد انترفيسز، فانا مش هضيف اي معلومات جديده والفيريفيكيشن ستيبس زي اللي ظهر قدامي بالظبط. اول حاجه طبعا هكرر نفس الستبس بان انا اكريت كونتكست دي على الاي اس اي 4 والكونتكست سي على الاي اس اي رقم 3. نفس الكلام ان انا اكريت التو انترفيسز ايثرنت 2 و6 على الاي اس اي 1 او البرايمري سوري اس 4 اللي هو البرايمري، والكونتكست سي بما يشمل ايثرنت 1 وايثرنت 5 ده الاوتسايد وده الانسايد. وطبعا هعمل الفيل اوفر ما بين التوشيسي اي اس اي 4 واي اس اي 3 زي ما عملتها بالظبط مع اي اس اي 1 واي اس اي 2، واضمن الفيريفيكيشن ستيب اللي هو قال عليها ان انا ابنك في الحاله دي زي ما بشاور كده بالظبط على الانسايد دي، والاوتسايد في الحاله دي هيكون الانسايد الاوتسايد دي والانسايد دي والاوتسايد سي والانسايد سي. اوكي طيب خلينا بقى نبدا الكونفيجريشنز. اول حاجه هاخد سناب شوت من الجراف بس عشان تسهل عليا الكونفيجريشنز. ده بالنسبه للفيل اوفر رقم 2 على الاي اس اي رقم 3. اول حاجه هعملها ان اكريت الكونتكست سي. دلوقتي انا على الاي اس اي 3 خلاص انا ما بقيتش محتاجه اي اس اي 1 و2 قفلتهم، فاي حاجه هعملها على الاي اس اي 3 زي ما انا قلت في البدايه هتنطبق على الاي اس اي 4 باستخدام الفيل اوفر. فخلينا مبدئيا نكريت الكونتكست ونأجل خطوه الفيل اوفر للنهايه. هبدأ بأول حاجة الكونفيجر تيرمينال. هتشينج الهوست نيم. الهوست نيم كان ASE 4 وهنا ASE 3. تمام. هعمل allocation للميموري والcreation للcontext، وبعدين هكريت الكونتكست بما فيها الإيثرنت allocation. بعد ما خلصت كل الكونفيجريشنز طبعا كوبي بيست للكونفيجريشنز الخاصة ب ASA4 and ASA3 بما فيها الكونتكست. الستيب اللي بعد كده ان انا هتنقل للفيل اوفر. عندي 2 جروب، فيل اوفر جروب 1 primary and فيل اوفر جروب 2 بيأكت as a secondary. اوكي. once ان عملت الفيل اوفر المفروض الكونفيجريشنز هتتنقل
تلقائيا لل ASA. طبعا عملتها على ال ASA 3 تتنقل تلقائيا على ال ASA 4. ولو عملت change to context وليكن context C join context D join. اوكي، الكومنتس دي عملتها على ال ASA رقم 4. مش محتاجة ان انا اكرر نفس الغلطة اللي عملتها في الفيل اوفر رقم 1 ان انا اعمل فيل اوفر وبعدين انترفيسز. لا، انا هعمل هنا الانترفيسز الاول وبعد كده ارجع اعمل خطوة الفيل اوفر. على ال ASA 3 كتبت الانترفيسز والكونتكست، عملت كونتكست سي على ال ASA 3 وهرجع تاني اعمل كونتكست دي. اوكي، هرجع تاني اعمل كونتكست دي. اوكي، حلو جدا. وبعد كده المفروض ان انا اتنقل لخطوة الفيل اوفر. حلو جدا، detected an active mate. اوكي، هستنى شوية لغاية لما الديتكشن. اوكي، end of replication from mate. حلو جدا. كده انا اتأكدت ان الكونفيجريشن تمام ما بين الطرفين سواء من ناحية ASA 3 او من ناحية ASA 4 اللي هو الكرييشن بتاع الفيل اوفر رقم 2. بعد كده هقول له change to context D show interface show running interface عشان نتأكد من الستاتس كانت up. ومن ناحية ال ASA 3 هقول له change to context C show IP interface brief. لقيت الستاتس كانت up. المفروض ان انا اتنقل الستيب اللي بعد كده لل SPF authentication steps من ناحية context C. هقول له copy paste كده واحطها في ASA رقم 3 ومن ناحية ال ASA 4 هعمل change to context D وانقل ال authentication steps الخاصة بال ASA 4. والمفروض الخطوة اللي بعد كده بعد ال show running interface brief واتأكد من ال authentications ان انا اتنقل لخطوة ال monitoring interface بعدها. بس خلينا نعمل check show running interface. اتأكدت من اتأكدت من ال authentication في حالة ال inside C وال outside C وال inside D وال outside D اتأكدت منهم هما الاتنين. هنا ده ال context C هقول له monitoring interface بما ان انا already موجودة جوه ال context C وبما ان انا already موجودة جوه ال context D فهستغنى عن الخطوة دي وهنقل الستبس الخاصة بالمونيتورنج بس. انا موجودة اهو في الكونتكست دي هنقله الستبس اللي هي المونيتورنج في الانسايد والاوتسايد. كده انا خلصت خطوة الفيل اوفر والمونيتورنج ما بين ASA 3 و ASA 4. شو مونيتورنج تمام. المفروض ان انا زي المرة اللي فاتت اضطر ان انا استنى دقيقة. ده الويتنج عملتها من ناحية context C هتنقل context D show monitoring. اوكي، كده انا موقعتش في نفس الغلطة اللي وقعت فيها في حالة الفيل اوفر رقم 1. تمام كده. يبقى انا دلوقتي فنشت الفيل اوفر رقم 1 والفيل اوفر رقم 2 وعملت configurations للأربعة ASA الموجودين عندي في التوبولوجي. باقي ستيب بس اللي هو الفيريفيكيشن من ناحية البنج. هبنج اول حاجة على 15/1/15/25 اهو انا بشاور عليه وابنج على ده اللي انا بشاور عليه بالظبط 15/1. والمفروض الايبات موجودة عندي بس انا بشاور لكم عليها بس على الجراف هي ايه. 10/1/10/17 ده على الكور الاول و10/41 تمام. 10/1/40 حلو جدا. كده انا اتأكدت ان انا ببنج على الكونتكست سي والكونتكست دي الانسايد والاوتسايد. الستيب اللي بعد كده انا اكريت الفيلانز على الديستريبيوشن سويتشز سواء A او حتى B واعمل assignment للانترفيسز الموجودة فيها. انا كده هو بشاور على الانترفيسز. طبعا انا خلاص خلصت الابر انترفيسز.
هبدأ اعمل اللور انترفيسز layer 2 بداية من فيلان 10 وصولا لفيلان 50 اللي هي داون لينكس، الوصلة ما بين الديستريبيوشن سويتش الاول والتاني وما بين الاكسس سويتشز من ناحية تانية. اول حاجة هبدأ بيها distribution switch رقم 1 بالانترفيسز اللي انا بشاور عليها دي بالظبط. layer 2 switch layer 2 channel ايثر channel خلاص انا خلصت منها. كريت الانترفيسز الخمسة فيلان سوري، كل فيلان ليها النيم بتاعها IT HR accounting sales and server، هم دول بالظبط. اوكي نفس الكلام هيسري على distribution switch وهقول له show فيلان. حلو جدا. المفروض ان انا ادخل جوه انترفيس كل انترفيس فيلان واحط لها الاي بي ادرس بتاعها. انترفيس فيلان 10 ده الاي بي ادرس، انترفيس فيلان 20 ده الاي بي ادرس، وما ننساش نعمل نو شت داون في نهايه كل ستيب معايا. تمام. اول حاجه هدخل جوه هعمل كوبي بيست طبعا وشو اي بي انترفيس بريف، اتاكدت ان دي الفيلانز ودي الاي بي ادرس بتاعها، وطبعا الستاتس كانت داون. محتاجه ان انا اعمل اساينمنت للاي بي للانترفيسز جوه الفيلانز دي. تمام. فخلينا بس اكرر نفس الستبس على الديستريبيوشن سويتش رقم 2 بدايه من الكرييشن للفيلان والاساينمنت للانترفيس فيلان جوه الاي بي ادرس، واعمل نو شت داون سواء على البرايمري ديستريبيوشن او حتى السكندري ديستريبيوشن. دلوقتي هدخل اعمل الانترفيس سواء كانت ترانك او حتى اكسس، سواء ديستريبيوشن الاول او حتى الديستريبيوشن التاني. انترفيس ايثرنت 1/0، المفروض الانترفيس 1/0 اللي هو الايثر شانل دي كلها ترانكات، اللي ما بينها وما بين الديستريبيوشن التاني او ما بينها وما بين الكور سويتش دي كلها ترانكات encapsulation.1q، وترانك allowed للفيلانز الخمسة اللي احنا كريتناهم على الاكسس سويتشز، طبعا النو ترانك والنو شت داون. تمام. وفي النهاية اقول له show interface trunk على ال 2 distribution switches، هقول له show interface trunk. طلع كل ال upper layer interfaces بما فيها ال layer 2 ethernet channel والفيلانز اللي allowed على الترانك هم الخمسة فيلانز اللي انا already كريتهم من شوية. نكرر نفس الستبس على distribution switch رقم 2 copy paste show interface trunk. اوكي نفس ال upper layer interfaces plus ال ether channel layer 2. خلاص كده انا كريت بوث الاكسس والترانك بورتس. كده خلصت خطوة رقم 7 على الاربعة اكسس سويتشز سوري على الديستريبيوشن سويتشز. تمام. طيب الاكسس سويتشز عندي 4 انترفيس، 2 ترانك و2 اكسس. الاتنين ترانك هما اللي ما بين الاكسس سويتش اللي هو الفاميلي احنا قلنا في بداية الليكتشر 3850 BOE كاتاليست، والاكسس سويتشز اللي ما بين الاكسس سويتش نفسه وما بين ال2 PCs اللي ظاهرين قدامي في الجراف. اول حاجة هبدأ بيها انترفيس ايثرنت 0/1 ومود اكسس طبعا وفيلان 10 و0/2 اكسس وفيلان 20، نفس الانترفيس بنفس المسمى بس مع اختلاف الفيلانز على الاكسس سويتش 2 ايثرنت 0/0 و0/3. ده في حالة سويتش 2 هيكونوا ترانك لان هما متوصلين مع الديستريبيوشن سويتش، وترانك allowed ل30 و40 طبعا باستثناء الفيلانز اللي هتختلف من سويتش للتاني. هنا عندي 10 و20 30 و40 و20 و30 على السويتش رقم 3، يبقى 10 و20 30 و40 بالترتيب كده و30 و20 وبعد كده 10 و50 على الاكسس سويتش رقم 4 مع اختلاف طبعا المسمى بتاع الانترفيسز. يبقى في كل حالة منهم هتختلف سويتش بورت ترانك allowed الفيلان كام وكام يعني. تمام. خلينا بقى ناخد الكوماندز دي بداية من اكسس سويتش 1 وصولا لاكسس سويتش رقم 4 طبعا مع الفيريفيكيشن ستيبس اللي هي شو انترفيس ترانك، شو انترفيس سويتش بورد، شو انترفيس ايثرنت 1/0 سويتش بورد. دي كلها الفيريفيكيشن كوماندز اللي هستخدمها مع كل الاكسس سويتشز
والكوبي راننج كونفيجريشن الستارت اب كونفيجريشنز. مفيش اسهل من الاكسس سويتشز لان هي اتشرحت في محاضرات كتيره، ودي الاي بي سي بيزكس في السي سي ان اي نتوركينج يعني. هبدا انقل الكوماند لاينز دي كلها على الاكسس سويتش. هفتح الاربعه اكسس سويتش: enable configure terminal interface range ethernet 0/0 و ethernet 1/2 access لفيلان 10 no shutdown. عملت show interface ethernet 1/1 switch port access. اوكي administrative mode و negotiation of trunking off لان هو بطبيعة الحال كان access switch. اوكي بعد كده هتنقل للاكسس سويتش رقم 2، اخد كوبي بيست لنفس الكومنتس، مش هشرح حاجة جديدة يعني، هي اوريدي بقت الخطوات فاميليار عليكم خلاص. سويتش 3 كوبي بيست and سويتش 4 في النهاية. المفروض ان انا دلوقتي اكون خلصت الستيب رقم 7 وهبدأ في الستيب رقم 8 اللي هي configure VTP server mode على الديستريبيوشن سويتش الاول والديستريبيوشن سويتش التاني والبي تي بي كلاينتس على كل الاكسس سويتشز. تمام. فدلوقتي المفروض ان انا اتنقل للكونفيجريشن للتوبولوجي بتاعتي. المفروض انه اللي عندي 4 اكسس سويتشز هيبقوا في ال VTP كلاينت مود، وعندي دي اتش سي بي سيرفر. دي اتش سي بي سيرفر هيكون كونكتد مع ديستريبيوشن سويتش، ومن خلال الدي اتش سي بي سيرفر هيتم توزيع الداتا اللي هتوصل بالنهايه للاكسس سويتشز اللي بدورها هتوزع الدي اتش سي بي اي بي ادريسز على البي سي. دي الكونفيجريشنز للديستريبيوشن سويتش الاول. في حاله الفي تي بي سيرفر مود هستخدم في تي بي فيرجن 2. طبعا المود سيرفر، الدومين كان اسمه سي سي ان بي والباسورد كانت سي سي ان بي، بعكس ال VTP client mode هتتعامل على الاكسس سويتشز. ال VTP version 2 نفس الكلام، نفس الدومين، نفس الباسورد. وما ننساش ان احنا نعمل تشيك ستاتس باستخدام الكوماند اللي هو should be VTP status في النهايه. اول حاجه هبدا اعمل كوبي بيست للكونفيجريشنز وانقلها على الديستريبيوشن سويتش الاول والديستريبيوشن سويتش الثاني. انا كده هو نقلتها على على الديستريبيوشن سويتش رقم 1، وعملت رايت ميموري على الديستريبيوشن سويتش رقم 2 نفس الكوماندز نفس الكلام، هعمل رايت ميموري. وهبدأ ان انا اخد ال VTP client mode وانقلها على الاكسس سويتشز. ده الاكسس سويتش رقم 1. اوكي، اكسس سويتش رقم 2، اكسس سويتش رقم 3، اكسس سويتش رقم 4. تمام. show VTP status على الاكسس سويتش رقم 4 المود كلاينت، ال VTP domain name CCNP، الفيرجن 2. اتنقلت على الاكسس سويتش رقم 1 و2 و3 و4 بعمل تشيك. اقدر اعمل نفس التشيك من خلال الديستريبيوشن سويتش show VTP status server mode domain name والفيرجنز VTP version. ستيب رقم 9 ان انا هبدا اعمل دي اتش سي بي سيرفر كونفيجريشن. استخدم ويندوز سيرفر 2016. انا ليه بستخدمش الراوتر ولا حتى اي لاير 3 سويتش ان هو ياكت كدي اتش سي بي؟ لان انا بعتبره وكاني في ريال لايف توبولوجي. ففي الحاله دي بستخدم ستاند الون سيرفر، ويندوز سيرفر او لينكس حتى سيرفر بيسبورت دي اتش سي بي سيرفر. كمان ممكن ان انا اعتمد على اسلوب الريدندنسي زي ما عملت ريدندنسي في الديستريبيوشن سويتش والكور سويتش والاي اس اي او الفاير وول. عموما اقدر اعمل ريدندنسي ان انا استخدم 2 دي اتش سي بي سيرفر اكتف ستاند باي او وات ايفر المود اللي انا هستخدمه في الحاله دي. الفي تي بي سيرفر هينتراكت مع في حالتي دي او في التوبولوجي دي مع الديستريبيوشن سويتش. ممكن انا اوصله دايركت مع الكور سويتش في سيناريو تاني وات ايفر بقى السيناريو اللي انت بتشتغل عليه او التوبولوجي. الدي اتش سي بي سيرفر زي ما قلت في البدايه هوصله سواء على الكور سويتش او حتى الديستريبيوشن سويتش اللي في حالتي دي بيأكت كفي تي بي سيرفر، وبالتبعيه كل الكونفيجريشنز الموجوده على الفي تي بي سيرفر هتتنقل للفي تي بي كلاينت اللي في حالتي دي
كانت الاكسس سويتشز، وبالتالي مش هيوزع بس، هيوزع الاي بي كونفيجريشن فايلز، وطبعا كل اي بي بيبلونج لفيلان مختلف. اول حاجه هدخل على الويندوز سيرفر، قلت استخدم سيرفر 2016. اول حاجه هبدا ب begin. اول حاجه اختار rule based feature. next هستخدم السيرفر from server pool. next هستخدم ال DHCP server او select DHCP server واعمل add feature. next بعدين هسيب كل حاجة as it is، وفي النهاية هعمل install. هستنى الانستليشن الفيتشر تنستول تمام correctly، وفي النهاية بعدين هدخل على الداشبورد على DHCP، هختار من الويندوز administrative dashboard، هاخد ال DHCP واحطها عندي على الديسكتوب. دلوقتي هدخل على DHCP server واختار IP version 4 واعمل السكوب new scoop. هختار النيم طبعا based على الفيلان names، فيلان 10 description range 10.10.10.0/24 و start IP from 10 up to 255 أو 254. الماسك /24. next الليز duration 8 أيام 10.10.10.1. ده الجيت واي لكل اليوزرز اللي بيبلونج لفيلان 10. هيكون الجيت واي في الحالة دي هو 10.10.10.1. الدومين نيم سيرفر جوجل، او لو حتى عندي DNS خاص بالشركة بتاعتي. اوكي، استخدمت الاربع تمانيات، هعمل اد. بيقول لي هنا اللي هو مش valid DNS الويندوز سيرفر، مش محتاجاها. next محتاجة ان انا activate السكوب now. yes next. كده كريت اول سكوب. هكرر نفس الستبس على باقي الفيلانز 20 up to 50. فيلان 20 HR range اللي هو /24. دي كل الفيلانز الموجودة عندي 20 30 40 50 مع كل انترفيس فيلان او الاي بي ادرس سكوب. طبعا كلهم في حالتي دي كانوا /24 واضح من الماسك. هستخدم DNS جوجل في كل الفيلانز. طبعا انا قلت هربلسها بال DNS اللوكال بتاعي ان كيس ان انا عندي دومين نيم خاص بيا، دومين نيم سيرفر. طبعا هعمل فاليديشن على كل فيلان في كل ستيب او كل مره بعمل فيها كرييشن لفيلان وهكتبها نعم. طبعا الخطوات اللي جايه تحصيل حاصل، مجرد ان انا بكريت السكوب خطوات بتعيد نفسها، مش محتاج ان انا اتكلم فيها.
بعد ما خلصت الكرييشن لكل الفيلانز هتنقل الديستريبيوشن سويتش التاني اللي هو دايركت كونكتد مع ال DHCP سيرفر، وبقول له شو اي بي انترفيس بريف. لاحظ ان الانترفيس اللي بشاور عليه ده انترفيس ايثرنت 2/1 مش معمول له اي بي كونفيجريشنز. هدخل على الانترفيس واحط له نو سويتش بورت اول حاجه، وبعدين هحط الاي بي ادرس. الاي بي ادرس هيكون في الحاله دي 35.1.35.1. لو تلاحظوا الماسك عندي في الحاله دي /29، يعني عندي 8 يوزرز. استخدمت اوريدي بالفعل منهم 2 اللي هو الاي اس اي والدي اتش سي بي، وفي الحاله دي هيكون الانترفيس .1 وهيأكت كجيت واي للدي اتش سي بي او حتى الاي اس اي. ترجمت /29 الماسك بتاعها نو شت داون دو رايت اكزit. بس نسيت اعمل خطوه هرجع اعملها، ان انا الديستريبيوشن سويتش محتاجه نشيك الكونكتيفيتي مع دي اتش سي بي. انا اوريدي ما عملتش الدي اتش سي بي كونفيجريشنز الخاصه بالاي بي ادرس بتاعه، فبالتالي في الحاله دي عشان اتشيك الكونكتيفيتي هدخل الخطوه الجايه على الدي اتش سي بي سيرفر واحط له الاي بي ادرس بتاعه، حتى احطه مانيولي كمان. ده الايثرنت انترفيس بتاعه على الاي بي فيرجن 4. في الحاله دي زي ما واضح في التوبولوجي هياخد الاي بي 35.2، وطبعا الجيت واي بتاعه هيكون .1 اللي هو الديستريبيوشن سويتش او الانترفيس بتاع الديستريبيوشن سويتش. اوكي، اخد الاي بي ادرس 35.2 والدي ان اس كان الجوجل دوت كوم. تمام، 35.1. اوكي بعد كده تشيك الكونكتيفيتي عن طريق البنج. هفتح شاشه التيرمينال وهبنج على .1 البنج سكسسفول. تمام، مفيش مشكله. الخطوه اللي بعد كده ان انا هرجع اتنقل تاني لدي ديستريبيوشن سويتش واعمل الفيلان عشان تقدر تاخد او تنتراكت مع دي اتش سي بي. هعمل حاجه اسمها الاي بي هيلبر ادرس لكل فيلان. هدخل جوه كل انترفيس فيلان، انترفيس فيلان 10 الاي بي هيلبر ادرس 35.1 و35.2 ده اي بي الدي اتش سي بي. هبدا دلوقتي بفيلان 10، فبالتالي اي اكسس سويتش اي ديفايس انتراكتد او دايركت كونتاكت مع الاكسس سويتشز لازم ياخد القصه دي. ادي الكوماندات عندنا عملتها على كل الفيلانز بدايه من فيلان 10 اب تو فيلان 50، وما ننساش نعمل دو رايت في النهايه. المفروض انه البي سيز دي كلها تاخد الاي بي ادرس دلوقتي اوتوماتيكالي من خلال الدي اتش سي بي سيرفر. فالمفروض عشان اعمل القصه دي دخلت على اي بي سي منهم وليكن بي سي 1 شو اي بي انترفيس، لسه الانتراكشن ما تمش، لسه ما اخدش الاي بي ادرس، هديله وقته. الاي بي دي اتش سي بي استنى شويه. اوكي اخد 10.10.10.10. اوكي دخلت على البي سي رقم 2 من خلال الكوماند اي بي دي اتش سي بي. اوريدي اخد فيلان 20 من خلال السكوب اللي انا مكريتاه على الدي اتش سي بي الخاص بفيلان 20. دخلت على كل البي سيز. الاكسس سويتش التاني هاخد اليوزر رقم 1 المفروض ان هو فيلان 40 وفيلان 30. فيلان 40 لا ده كان فيلان 30 واليوزر اللي قبله كان فيلان 40. هكرر نفس الستبس على انا عندي هنا 8 يوزرز. تمام، في يوزر من ضمن اليوزرز الموجودين عندي مسطبة عليه ويندوز سيرفر، هبدأ اعمل لوجن على الويندوز سيرفر ده وهتشيك كأني يوزر عادي، كأن المكنة بتاعتي او الفيرشوال مش فيرشوال، كأني الكلاينت بتاعي. هدخل عليه عادي اهو اليوزر بتاعي وادخل اشوف ايه الطريقة او الكوماندز اللي بجيبها. اجيب من خلالها الاي بي ادرس. هدخل على الانترفيس ايثرنت بتاعي، هتأكد ان هو automatically assigned IP address، بشوف الديتيلز. اوكي اخد فيلان 20 كده الدي اتش سي بي up and running correctly، مفيش عندي مشكلة في الستيب دي. وبكده اكون خلصت الستيب دي من السيناريو او اللاب بتاعي، وهتنقل للستيب اللي بعدها. طبعا كان باقي لي بس اخر بي سي اللي هو
المفروض ان انا خلصت ستيب رقم 9. هتنقل ستيب رقم 10 الخاصة بالconfigurations ال HSRP spanning tree protocol ال HSRP protocol او redundancy protocol ما بين distribution switch 1 و distribution switch رقم 2. الهدف من استخدام البروتوكول ده عشان لو في اي distribution switch منهم وقع التاني هيأكت في الحالة دي هو هيشيل الترافيك. طبعا لو تلاحظ ان التوبولوجي عندي كبيرة فمش اوبتيمال ابدا ان انا اعمل القصة دي مانيوال بايدي. ففي الحالة ان distribution switch رقم 1 وقع distribution switch 2 هياخد الاكشن وهيدخل عندي في النتورك. لو انا عملت الاوبشن الخاص بالبريمت لو فرضا ان distribution switch رقم 1 رجع تاني up and running في الحالة دي distribution switch رقم 1 هيرجع تاني هو هياخد الاكشن برايمري. يعني بعد ما كان distribution switch 1 وقع distribution switch 2 في الحالة دي خلاص بقى هو البرايمري. طب فرضا ان distribution switch 1 رجع لا كده خلاص هياخد الاكشن برايمري والdistribution switch 2 هياخد الاكشن السكندري. فبالتالي اي انتراكشن بيتم من ناحية الاكسس switches او حتى اليوزرز اللي كونكتد معاها هيتعاملوا دايركت وهعرف كده من باكيت تريسر او حتى من خلال الواير شارد الانتراكشن دايركت هيتم مع distribution switch رقم 1 وليس distribution switch رقم 2. طيب المفروض انه خلاص احنا بقينا فاميليار بالكونسبت بتاع الواير شارك وازاي نعمل تشيك للباكيت باس او حتى من خلال التريس روت. تمام. طيب انا ليه استخدمت ال HSRP؟ عشان اضمن الريدندنسي من ناحيه وعشان هو اوبتيمال في حاله انه الانتراكشن او الريدندنسي في توبولوجي كبيره زي التوبولوجي اللي ظاهره قدامي دي ما يحصلش فيها فيلير وما يضطرش النتورك ادمن ان هو يدخل يعمل القصه دي بايده. طبعا انا عندي 4 راوتنج بروتوكولز بيستخدموا في الريدندنسي. ابدا باول بروتوكول اللي هو FHRP اللي هو stands for First Hop Redundancy Protocol. HSRP وهو الابريفيشن بتاعه Hot Standby Router Protocol. والVRRP واتكلمت عنه في لايف سابق وهو اختصار للفيرتشوال راوتر ريدندنسي بروتوكول. واخر حاجه طبعا اللي هو GLBP وهو اختصار لجيتواي لود بالانسنج بروتوكول. طبعا HSRP سيسكو بروبرياتري بلس GLBP هيكون سيسكو بروبرياتري في الحاله دي. طيب خلينا نتنقل دلوقتي نشوف التوبولوجي ايه اللي هيتعمل في الكونفيجريشن. دي الكونفيجريشنز اللي هتتم على الديستريبيوشن سويتش رقم 1 بكل الفيلانز بتاعته بكل الاي بي ادرسز بتاعته. لو في مجموعه فيلانز برايمري على الديستريبيوشن سويتش رقم 1 وفيلانز تانية موجوده از برايمري على الديستريبيوشن سويتش رقم 2. اول خطوه من خطوات الامبلمنتيشن للبروتوكول ده ان لازم الامبلمنتيشن بتاعه هيتم بداخل كل انترفيس فيلان. هدخل جوه داخل داخل انترفيس فيلان واختار اي بي ادرس. الاي بي ادرس في حالتي دي اخترت له 10.10.10.254 ده اللي هيكون الفيرتشوال جيت واي في الحاله دي. الفيرتشوال جيت واي من خلالها بتعمل فوروردنج للترافيك للبرايمري سويتش والسكندري سويتش. فبالتالي اي باكيت او اي باص للباكيتس جايه من اليوزرز هيتعامل الاول مع الاي بي ادرس في الحاله دي اللي هو 10.10.10.254. بعد كده هيحصل فوروردنج للباكيت من الفيرتشوال اي بي ده للبرايمري يونت. في حالتي دي كانت البرايمري يونت في التوبولوجي اللي ظاهر قدامي هو الديستريبيوشن سويتش رقم 1. تمام. ففي الحالة دي الباكتس اللي جاية من بعد ما وصلت ل 10.10.10.254 هتروح للبرايمري. في حالة دي كان البرايمري في الانترفيس فيلان رقم 10 مثلا هيكون 10.10.10.1. طبعا انا قلت في البداية ان انا بعمل لها كونفيجريشن بداخل كل انترفيس فيلان. فالاي بي ادرس ده اللي هو 10.10.10.254 هيتكرر مع فيلان 20 30 40 وحتى 50. بعد كده الانتراكشن هيتم مع البرايمري سويتش. نفس الكلام اهو زي اللي انا بقوله. انترفيس فيلان 10 كان البرايمري في الحاله دي كان اخد الاي بي 10.10.10.1. تمام. انا عرفت في الحاله دي ان الديستريبيوشن سويتش رقم 1 هو اللي اخد برايمري من البريوريتي. البريوريتي كانت ظاهره هنا عندي 110 لكن في حاله السكندري كانت 100. وانا اوريدي شرحت الكومنت اللي هو البريمت قبل كده وقلت ان لما السويتش يقع هيرجع تاني برايمري في حاله الوقوع. هعمل نفس الكومنتس على فيلان 10 20 و50. في الحاله دي كانت البريوريتي كانت 110 معناها ان فيلان 20 كانت البرايمري في حاله الكور سويتش الديستريبيوشن سويتش الاول. ونفس الكلام بيسري على فيلان 50 بريوريتي كانت 110 معناها ان فيلان دي برايمري على الديستريبيوشن سويتش الاول. بعكس فيلان 30 و40 في الحاله دي كانت البريوريتي كانت 100
فيلان 30 و40، معناها ان دي بتاكت كسكندري فيلان على ديستريبيوشن سويتش رقم 1. نفس الكلام على فيلان 40، دي بتاكت كسكندري فيلان على ديستريبيوشن سويتش الاول. بعكس لو انا اتنقلت على الكونفيجريشنز الخاصه بالديستريبيوشن سويتش التاني، لاحظ ان فيلان 30 و40 اخده بريوريتي 110. ليه؟ ده معناها ان فيلان 30 و40 as a primary VLAN في الديستريبيوشن سويتش رقم 2. نفس الكلام هيتعكس بالنسبه لفيلان 10 و20 و50. البريوريتي في الحاله دي هتكون 100، وانا سبق وشرحت البريمت مش هعيدها تاني. بعد كده هتنقل للديستريبيوشن سويتش الاول، هعمل كوبي بيست للكونفيجريشنز اللي انا شرحتها. اخد الكونفيجريشن اللي هو 10.10.10.254، ده الفيرتشوال اي بي. اوكي، البريوريتي كانت 110. نفس الكلام هيتكرر على فيلان 20، ده ديستريبيوشن سويتش الاول. عملت فيلان 30 و50 والبريوريتي وب 30. تمام. كده انا خلصت الكونفيجريشنز، وهقول له شو سوري، انا كنت محتاجه ان انا اعمل شو الستاند باي. شو ستاند باي، هنا الفيلان 10 20 40 50، لسه باقي فيلان 30 نسيت اعملها، هعملها مره تانية. البريوريتيز كانت واضحه 110، بتتراوح ما بين 110 و100. عملت الفيلان 30 وعملت شو مرة تانية، لقيت ان الانترفيس فيلان 30 اتضافت والفيرتشوال اي بي بتاعها. هكرر نفس الكومنتس على الديستريبيوشن سويتش رقم 2 بنفس الانترفيس فيلان، وادخل على الفيرتشوال اي بي بكل انترفيس فيلان. فيلان 30 كانت برايمري في الحالة دي، هتاخد البريوريتي 110. اوكي، ستاند باي 1 بريم ل40 254 بريوريتي 110. هنبتدي نعكس بقى على باقي الفيلانز 10 20 و50، هيكون البريوريتي 100 100 فيلان 20 و50. show standby brief 10 20 30 40 50 distribution switch 1 enable show standby brief. اوكي، ده الاكتف، ده الستاند باي. دي الفيلان 10 كانت اكتف في الديستريبيوشن سويتش رقم 1 وستاند باي على فيلان 30 و40. الاكتف كان 30.2، لكن الستاند باي كان 10.2 على فيلان 10 و20 و50. ودي في عندي نوع من اخر من الريدندنسي. النوع الاول اللي انا عملت ال HSRB ما بين distribution switch الاول وال distribution switch التاني. النوع التاني من الريدندنسي هيتم على distribution switches برضو، ولكن من ناحية الابلينك مع الكور. عندي الايثر channel رقم 2 بلس انترفيس ايثرنت 0/2 بيتوصل مع الكور السكندري، ومن ناحية الديستريبيوشن سويتش التاني عندي redundancy كمان مع الايثرنت channel الاولى والانترفيس الواصل مع الكور سويتش الاول. ممكن استخدم يا اما تراك اي بي يا اما الاي بي اس ال اي. انا في الحاله دي اخترت ان انا استخدم تراك اي بي. ما تنسوش ان انا عندي في الديستريبيوشن سويتش رقم 1 عندي 3 فيلان بيأكتوا كبرايمري، هم 10 و20 و50، وسكندري في الحاله دي مع فيلان 30 و40. في الحاله دي انا لما يحصل اي لينك فيلير سواء على مستوى اللاير 2 ايثرنت شانل او حتى على اللينك الاضافيه مع الكور التاني، وقتها هبدا اطرح في البريوريتي 15 من الفيلانز البرايمري على الديستريبيوشن سويتش الاول، وبالتالي الترافيك هيتنقل بالتبعيه للديستريبيوشن سويتش التاني اللي هيأكت كبرايمري على الثلاثه فيلان دول. خلينا كده نشوف الكونفيجريشنز على الديستريبيوشن الاول. انا استخدمت تراك 1، ده مجرد رقم انا اخترته. البي او 2 ده بيأكت او ابريفيتد لبورت تشانل 2 اللي هي الايثر تشانل رقم 2، فعشان كده انا هستخدم لاين بروتوكول
انا عندي 3 فيلانز هما البرايمري في حاله الديستريبيوشن رقم 1 هما فيلان 10 و20 و50. ففي الحاله دي هما دول بس اللي هيحصل لهم كونفيجريشن على الديستريبيوشن سويتش الاول، وباقي الفيلانز برايمري في ديستريبيوشن سويتش 2 هما دول اللي هيحصل لهم كونفيجريشن بس على الديستريبيوشن سويتش رقم 2. عندي ستاند باي 1 تراك 1 ديكريمنت باي 15. هطرح من البريوريتي اللي هي كانت 110 دي في حالتي على الفيلان 10، هطرح منها 15، فبالتالي البريوريتي بالتبعيه هتتنقل لمين؟ لو طرحت من 110 15 هيكون ال100 في حالة الديستريبيوشن سويتش 2 أعلى، ففي الحالة دي هو اللي هيأكت كذا as a primary distribution switch. ده في حالة الفيلان 10. نفس السيناريو بالظبط أو نفس الكومنتس والكلام هيتكرر على الباقي الفيلانز البرايمري في حالة الديستريبيوشن سويتش الأول. نفس الكلام انترفيس فيلان 20 ستاند باي 1 تراك 1 ديكريمنت باي 15 على فيلان 50 نفس الكلام. وفي النهاية عشان أتأكد هعمل دو شو تراك 1. هتنقل الديستريبيوشن سويتش التاني، عندي فيلان 30 و40 هما البرايمري في الحالة دي تراك 1 انترفيس بورت شانل 2. وهكرر نفس الكومنت زي ما انا قلت على فيلان 30 و40 هستخدم لاين بروتوكول ديكريمنت باي 15 ديكريمنت باي 15. في الحالة دي لو طرحت 15 التو فيلانز دول هيتنقل الترافيك بتاعهم للديستريبيوشن سويتش الأول. هتنقل أعمل الكوماند أو الكونفيجريشنز. أول حاجة على الديستريبيوشن سويتش الأول كتبت تراك 1 انترفيس، بعدين عملته على فيلان 10 ودلوقتي بعمله على فيلان 20 وكمان فيلان 50. أنا كده نسيت فيلان 50 محتاجة إن أنا أعملها كمان. انترفيس فيلان 50 ستاند باي 1 تراك 1 ديكريمنت باي 15 لاين بروتوكول is up HSRB فيلان 10 و20 و50. اوكي ده تراكد باي كذا. ديستريبيوشن سويتش التاني هكرر نفس الكومنتس على فيلان 30 و40. اوكي ستاند باي 1 تراك 1 ديكريمنت باي 15 انترفيس فيلان 40 ستاند باي 1 تراك 1 ديكريمنت باي 15. اوكي لاين بروتوكول is up تراكد باي اوكي HSRB. تمام جدا كده انا خلصت الكونفيجريشنز على مستوى التو ديستريبيوشن سويتشز. كده انا خلصت الستيب رقم 10. بعدين ستيب 11 خاصة بالاس تي بي سبانينج تري بروتوكول. ما ننساش ان انا عندي في الديستريبيوشن سويتش الاول نفس الكلام هينطبق على الاس تي بي. عندي فيلان 10 و20 و50 as a primary في الديستريبيوشن سويتش الاول. نفس الكلام هيسري على الاس تي بي سبانينج تري بروتوكول. الامبلمنتيشن بتاع القصة دي او الكونفيجريشنز هتكون سهلة جدا. اول حاجة هو السبانينج تري فيلان 10 بريوريتي. البريوريتي الاعلى في الحالة دي بتكون بداية من الصفر، يعني في حالة HSRB كان بالعكس البريوريتي الرقم الاعلى هو اللي هياخد البرايمري كيس. هنا البريوريتي الاعلى هتبدأ من الصفر. هكرر نفس الكلام على فيلان 20 بريوريتي 0. وبالتبعية لو هعملها على باقي الفيلان سواء كانت 30 او حتى 40 هتاخد الرقم الاعلى اللي في حالتي دي هديله 40 96. هكرر نفس الكلام على فيلان 50 البريوريتي هتكون 0. لكن في حالة فيلان 30 و40 هديلها الرقم الاعلى عشان تاخد السكندري رول. تمام. هقول له سبانينج تري فيلان 30 بريوريتي 40 96 نفس الكلام على فيلان 40. ولو حصل لا قدر الله حصل اي فرق على مستوى البرايمري كل الفيلانز البرايمري في الديستريبيوشن سويتش الاول اللي هي فيلان 10 و20 و50 اللي ظهروا قدامي دي هيتنقل الترافيك بتاعها بالتبعية للديستريبيوشن سويتش رقم 1. بالسبانينج تري نفس الكلام فيلان 30 وفيلان 40 البريوريتي هديلها زي ما قلت 40 96. واي ترافيك فيلير هيحصل في الحالة دي الترافيك هيتنقل بالتبعية للديستريبيوشن سويتش رقم 1. اوكي عملت 30 و40 البريوريتي الاعلى زي ما قلت. العكس بالظبط هيتم على الديستريبيوشن سويتش رقم 2. اوكي هنا اهو دي اللينز اللي سمعت في الديستريبيوشن سويتش رقم 2 وانس انا عملت كريشن للستبس دي في الديستريبيوشن سويتش رقم 1. سبانينج تري فيلان 30 و40 البريوريتي 0 انا في الديستريبيوشن سويتش التاني. وفيلان 10 و20 50 بريوريتي 4096.
هتنقل دلوقتي لخطوة ال verification steps. هقوله show spanning tree. do show spanning tree. أول حاجة أنا موجودة في distribution switch 2 الفيلان 10 ما شافش أي رول ليه. عشان أتأكد إن الرول ليه هتنقل ل distribution switch الأول. هقوله show spanning tree فيلان 10. الرول بتاعه هنا this bridge is the root. ودي ال peer to peer interfaces. اوكي تمام. الفيلان كلام 20 نفس الكلام هو root. وأكيد فيلان 50 هي مش باينة بس هي أكيد الأكشن بتاعها هي root أهي. تمام كده ظهرت. distribution switch 2 الكلام ده هيسري على فيلان 20 و سوري 40 و50 هي root و 30 هي root. حلو جدا. كده أنا عملت خطوة ال verification step. نتنقل للستيب اللي بعدها وهي step 12 ال OSPF authentication في ال distribution switch الأول وال distribution switch التاني وكمان في الكور الأول والكور وكمان في الكور التاني. الستبس اللي هتتم في التوبولوجي المظاهرة معايا هتتم على ال upper link layers اللي هي بتوصل ما بين distribution switch والكور switches اللي هي ال Ethernet channel Ethernet 0/0/0/1 وال Ethernet 0/2 بالبي IP addresses بتاعها. في الحالة الأولى في ال Ethernet channel كان الماسك /24 والتانية كان /29. عشان كده هقوله IP routing راوتر OSPF 1. النتوركس في الحالة دي سميتها 2.2.2.0. الماسك كانت ظاهر قدامي والاريا 0. النتورك التانية كانت اخدة /29 اهي اللي بشاور عليها دي اللي هي 15.1.15/29 هي دي بالظبط. عشان كده لما جيت اترجمها ترجمت الماسك اللي هو /29 للوايلد كارد ماسك اللي هو .0.7 اريا 0. بعد كده كل الفيلانز اللي عندي كلها اخده الماسك 24 ما عدا النتورك اللي هي سوري حتى النتورك 20 كلهم اخدين /24 والاريا 0 10.10.10.0 و20 و30 و40 و50.0 والاريا كانت 0. الكونفيجريشنز اللي هتتم مع الديستريبيوشن سويتش التاني IP routing راوتر OSPF 1. النتوركس كان في الحالة دي 3.3.3.0 0.0.0.255 اريا 0. النتورك التانية اللي انا بشاور عليها دي كانت في حالة الايثرنت شانل مع الكور سويتش كانت اخدة الماسك /24. اما النتورك ما بين الديستريبيوشن سويتش الكور سويتش الاول كانت اخدة الماسك /29 اللي هي 10.1.10.0/29. عشان كده ترجمتها ل10.1.10.48/29 ترجمت ل.7 اريا 0. بعد كده ال VLANs عندي. تمام. هبدأ انقل الكونفيجريشنز دي هعملها على distribution switch الاول من بداية من IP routing وراوتر OSPF 1 وهنقل باقي النتوركس الموجودة عندي في الكونفيجريشنز الخاصة بال OSPF. هعمل do write والverification هكتب to show IP OSPF root. by default البروسيس ID أخدت أكبر IP address اللي هو 50.50.50.1. بطبيعة الحال لو كان عندي loop back interface كان هيتاخد في الحالة دي كبروسيس ID بس أنا في الحالة دي ما كريتش loop back interface فبالتالي اتاخد ال ID اللي هو 50.50.50.1 كأعلى IP address موجود عندي في التوبولوجي في حالة الديستريبيوشن سويتش الأول. هتنقل للديستريبيوشن سويتش رقم 2 enable configure terminal IP routing. هكريت ال OSPF routing commands. اوكي عندي الايثر channel خلاص قلناها اللي هي 3.3.3.0/24 والايثر channel 0/2 هتكون /29 في النتورك اللي هي 10.1.10.8.48. تمام جدا. تعالوا نتنقل للconfigurations. هتبقى النتورك دي بالاريا بتاعتها النتورك 10.1.10.48 بالماسك /29 انا حولتها للوايلد كارد ماسك.
باقي لي بس ان انا اضيف ال5 فيلانز. اوكي، والاريا 0 20 نتورك 20 والاريا 0 نتورك 30 نتورك 40 نتورك 50. تمام، دو رايت، وهعمل بعد كده دو شو IPOSPF راوت. نفس الكلام، اخد البروسيس اي دي هو اعلى اي بي ادرس موجود عندي، وهو 50.50.50.2، ودي النتوركس الموجودة عندي. هعمل الكومنت اللي هو do show IPOSPF neighbors. انا طبعا متوقعة الاوتبوت من قبل حتى ما رنه انه مش هيظهر عندي neighboring. ليه؟ لان انا ما عملتش enabling لل OSPF routing protocol من ناحية الكور سويتش الاول او من ناحية الكور سويتش التاني، بس ظهرت النتوركس اللي هي ال10 up to 50 10 20 30 40 50، لان انا عندي layer 2 connection layer 2 ethernet channel بتربط ما بين الديستريبيوشن الاول والديستريبيوشن سويتش التاني. فالمفروض ان الستيب النورمال اللي هتحصل بعد كده ان انا هتنقل على الكور سويتش الاول والكور سويتش التاني، واعمل enabling للنتورك اللي هي 3.3.3.0 والايثرنت شانل التانية من ناحية الديستريبيوشن سويتش الاول اللي هي 2.2.2.0. اوكي، دلوقتي دخلت على الكور سويتش الاول. اول حاجة انا عندي على الكور سويتش في عندي 5 نتورك، 1 2 3 4 5. النتورك الاولى اللي هي 10.1.10.32، النتورك التانية 10.1.10.40، بعدين الايثرنت شانل اللي هي 1.1.1.0، النتورك الرابعة 10.1.10.48، والنتورك الايثرنت شانل التانية 2.2.2.0. انا مش محتاجة ان انا احط الفيلان configurations على السويتش الاول او حتى الكور سويتش الاول او حتى على الكور سويتش التاني، لان هي اوريدي موجودة في ال OSPF تيبل راوتينج تيبل الموجودة على الديستريبيوشن سويتشز سواء 1 أو 2. وبطبيعة الحال أي انترفيسز أو أي configurations موجودة في ال OSPF راوتينج تيبل بتتنقل بتبعية لباقي النيبرنج devices الموجودة عندي في التوبولوجي. فبالتالي أنا مش هعمل الفيلان انترفيسز خالص على الكور سويتش configuration. كل اللي هعمله ال5 نتورك اللي أنا قلت لهم أو شرحتهم من شوية. أول حاجة هعمل enable configure terminal IP routing راوتر OSPF1 النتوركس 10.10.1.10.32. النتورك التانية طبعا كانت اخدة الماسك /29. تمام، النتورك التانية كانت اخدة الماسك /29 كمان. دي الايثرنت شانل الاولى مع الكور سويتش الاول والتاني 1.1.1.0/24 اريا 0. بعدين اللينك اللي واصله ما بين الكور سويتش الاول والديستريبيوشن سويتش التاني كانت اخده الماسك /29 10.1.10.48 اهي انا بشاور عليها في التوبولوجي. الايثرنت شانل التانية اللي هي 2.2.2.0/24 والاريا 0. اوكي كده نضفت ال5 نتوركس الموجودين على الكور سويتش الاول. دو رايت. تمام، كور سويتش رقم 2 هضيف ال5 نتوركس IP routing راوتر OSPF1 نتورك اهي 15.1.15.32. طبعا هي 15.15 فانا بعتذر هصلحها بعد شوية، هتكون 15.1.15 ولا كانت ايه؟ تمام، عشان بس هنا في دوبليكيشن. لو تلاحظوا الايثرنت 2/1 وايثرنت 0/3 كان في دوبليكيشن 15.1.15. لا هي كانت الاي بي بس مختلف. ضفت باقي النتوركس 15.1.15 وليس 5 في اول ستيب، خلاص صلحناها اوكي ضفنا اوكي. بعد كده هعمل تشيك باستخدام الكوماند show IPOSPF neighbor أو do show IPOSPF neighbor. ظهر عندي الكوماندز قررته طبعا على الديستريبيوشن سويتش الأول. ظهر عندي الفيلان انترفيسز. اوكي بعدين
ظهر عندي النتورك اللي هي 15.1 و 15.49 دي اللي انا بشاور عليها دلوقتي اهي، و2.2 دي اللي خاصة بالايثر شانل. اوكي، بعد كده على الديستريبيوشن سويتش التاني ظهر عندي نفس الفيلان انترفيسز، ظهر عندي النتورك اللي هي الايثر شانل دي مع الكور سويتش، والانترفيس اللي بتوصل ما بين الديستريبيوشن سويتش التاني والكور سويتش الاول اللي هي 10.1.10. اوكي، من ناحية الكور سويتشز باقيلي طبعا ان انا اعمل ال OSPF على ال ASA، فهخليها هأجل الستيب دي للستيب اللي بعد كده. وكان في ستيب كمان مطلوب ان انا اعملها بداخل الخطوة دي، بيقولي ان انا محتاجة اعمل OSPF authentication على 2. انا اوريدي عملت الخطوة دي، باقيلي بس ان انا اعمل block unnecessary neighboring اهي. دي خطوة ال authentication بتاع ال OSPF عملتها على الكور سويتش الاول باستخدام عملتها على الانترفيس رينج سواء في الكور الاول او حتى في الكور التاني. نفس الكلام اتطبق على distribution switch رقم 1 و distribution switch رقم 2. دي الستبس اللي بتأكد كلامي، عشان كده عملت هاشنج، وكانت الباسورد في الحالة دي كانت سيسكو، وعملت الهاشنج باستخدام ال MD5 ده على الديستريبيوشن سويتش الأول وعلى الديستريبيوشن سويتش التاني. فعشان كده خلينا نتنقل للجزء التاني من التاسك دي أو من الستيب دي، وهي block unnecessary neighboring. عشان كده هتنقل للستيب رقم 2 اللي هي blocking unnecessary neighboring. مبدئيا أنا ليه هعمل القصة دي، وقبل ما اقول انا ليه هعمل القصه دي، الخطوه اللي هعملها مش هتاثر خالص على الراوتينج تيبل او اي راوتينج ريليتد بالديفايس ده. مبدئيا انا لما بعمل دو شو اي بي او اس بي اف نيبر او حتى الكومنت اللي هو بعمل شو اي بي روت، بيظهر لي مجموعه من الراوتينج تيبلز، كل دي بتعمل كونسيوم للريسورسز الخاصه بالسويتش او بالديفايس ده. الريسورسز الميموري، البروسيسنج يونت، الرامات، كل ده بياكل من البروسيسنج بتاع الجهاز. فعملت دو شو اي بي روت، ظهر لي unnecessary routes مش محتاجاها عندي، فبالتالي محتاجه ان انا افلتر الروتس دي بصوره ما تعمليش اي او متاثر على الفانكشننج بتاع الديفايس ده. طيب انا مش محتاجه هنا ان انا اعمل ديفاين للفيلانز. اول حاجه هدخل على الديستريبيوشن سويتش رقم 1 هقول له راوتر OSPF1 باسيف انترفيس ديفولت. اوكي كده فصل كل كونكشن مع اي neighboring VLANs، بس انا محتاجة استثني الايثر شانل رقم 2 والكونكشن مع الكور سويتش رقم 2. عشان كده هرجع تاني على التيرمينال هقول له no passive واستثني الاتنين دول. تاني هقولها الكور سويتش هفصل كل neighboring devices من على الراوتينج تيبل، فعشان كده مش محتاجة الفيلانز عندي، فكتبت الكوماند اللي هو passive interface default. كده لغى كل الانترفيسز، فبعمل استثناء بس no passive interface PO2 اللي هو port channel 2 بلس كمان الكونكشن مع الكور سويتش التاني او السكندري. هقول no passive interface ether channel او ethernet 0/2 اللي هي النتورك دي اللي انا واصله ما بين الديستريبيوشن سويتش الاول والكور سويتش رقم 2. بقى النتوركس بتعمل utilization للبروسيسنج. كده انا عملت ريليز للبروسيسنج overload اللي موجود على الديفايس، سواء كانت رامات او processing unit او حتى اي resources. هتنقل للديستريبيوشن سويتش رقم 2 واكرر نفس الكوماندز. اوكي كده اتنقلت اهو للديستريبيوشن سويتش رقم 2. هقول له enable، بعدين هقول له show IP OSPF neighbor. اوكي هكرر نفس الكوماندز عشان اعمل ريليز للunnecessary neighboring passive interface default. كده فصل كل neighboring عندي exit do show IP OSPF neighbor ما ظهرش حاجة. كده اتمسحوا two lines اللي كانوا موجودين عندي. هرجع تاني اعمل no passive router OSPF1 الاول passive interface default no passive interface مع البورت شانل رقم 2 والايثرنت 0/2 اللي هي كونكشن ما بين الكور سويتش الاول والديستريبيوشن سويتش رقم 2 اللي انا اوريدي موجود عليه دلوقتي. هرجع تاني اعمل تشيك على do show IP OSPF neighbor. لاحظت ان انا عندي ظهر necessary neighboring فقط
اللي هي الموجودة عندي في الراوتينج تيبل. طبعا الكوماندز اللي انا عملتها دي مش هتأثر خالص على الراوتينج تيبل الموجودة عندي سواء على الكور سويتش الاول او على الكور سويتش التاني. خلينا كده نعمل تشيك من خلال الكور سويتش الاول والكور سويتش رقم 2 do show IP OSPF neighbors، ومن خلال الكور رقم 1 do show IP OSPF neighbors. ما تأثرتش تماما، انا بس عملت free للريسورسز اللي موجودة عندي في التوبولوجي. فإن بس من اول ستيب 13 up to step 17 بداية من ال OSPF authentication على ال ASA1 و ASA2 والكور 1 والكور 2 وكمان ال access list والنات والبات وال OSPF authentication وباقي الستبس ان شاء الله هتكون في ليكتشر منفصلة لان الليكتشر دي طولت قوي. فاتمنى يكون اللاب بسيط، هو يعني هو بسيط ان شاء الله، بس هو عشان فيه ديفايسز كتيرة فهيتهيأ للطالب ان هو صعب، لكن هو مش صعب ولا حاجة. زي ما قلت في بداية الليكتشر، اي حد بيشتكي ان هو مش عارف يعمل implementation لللاب ده او اللاب السابق باستخدام الفورتينت، اللاب ده اقدر ان اعمله سواء على الباكيت تريسر او على GNS3 او على الايف NG زي ما انا عملته. اي اسئلة اكتبوها عندي في الكومنتس، وانا ان شاء الله هنزل باقي المحاضرة. والسلام عليكم. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب في القناة عشان انا بتعب في الفيديوهات دي جدا. شكرا.